أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مع جديد قناة أبو بهادي للتكييف والتبريد. سنقدم لكم مشكل في الثلاجات. هذه الثلاجة صغيرة، يعني باب واحد. يعني في بعض المرات ناس تشتكي يقول لك انه تكون الثلج على مستوى الايفابوراتور، هذا الراديتر. تحصل ان بس الثلج مكون في جهة واحدة بس، والمنطقة الثانية كلها يعني فاضية، ما فيها، يعني ما في ثلج. حتى البرودة تحس انها منعدمة، لكن بس المدخل هو اللي فيه الثلج كامل. فهذا المشكل هو مشكل نقص الفريون. ليش؟ لأن الفريون لما يكون ناقص يسوي الحركة هذه، يكون بس في المدخل، ومع مدة الاشتغال يفضل الكمبروسر شغال على أساس بالفريون القليل إنه يبرد المنطقة الأولى، المدخل تبع الثلاجة. أن المدخل تبع الراديتر هو هذا، وبعدين يتوزع كم واحد، يتوزع على الخطوط الثانية حتى يخرج من هنا، من المخرج. واحد، هذا هو المدخل، هنا مدخل موزع لهنا، ومن هنا بداية الثلج. لاحظ ان تكون هنا في الاخير. هنحصل انه الخطوط لما تفضل تتجمع وهذه، تحصل انها في الاخير كلها فاضية ووصلة حتى هذا التجمع هنا، ودخل فيه وخرجه على الكمبروسر. يعني اخواني بالنسبة لهذا الحل حقته، يعني هو نقص فريون، ويكون السبب سواء أن الثلاجة بعض المرات يكون عندها الراديتر في الجوانب، يعني ما يكون فيه تهريب. لو كان تهريب يعني قوي، يعني يجي بتسوي له شبك خلفي يكون أحسن. او لو كان تهريب يعني على مدة طويلة، يعني ممكن انك تعبيه عادي وهيشتغل معاك الفريزر لمدة طويلة. اهم شيء انه ما يتوقف، لانك لو ما توقف الثلاجة مدة طويلة الفريون بيروح فيها لو فيها تهريب خفيف. لكن لو كان تهريب خفيف، يعني انه ياخد تعبيها، ممكن ياخد 3 سنوات، سنتين ما يعبي ولا ما يتفضى ولا شيء. لكن لو كان التهريب يعني قوي يعني من الجهة الراديتر، فانصح ان نسوي شبك خلفي خلف الثلاجة، على أساس إنه يصبح الفريون بين الراديتر هذا الداخلي الواحد، الداخل الإيفابوراتور والكوندنسر، وهذا يزيل التهريب النهائي مرة واحدة. حتى لو عبيتها يعني تاخذ مدة طويلة. هذا هو الفيديو الذي أردت أن أشرح لكم فيه لمعرفة مشكل في الثلاجات التي تتوفر على راديتر زي هذا الثلج. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.